السلام عليكم. مساكم الله بالخير جميعا. قصتنا اليوم راح تكون سهلة جدا على المستمع ودائما يتداركها الشخص، ونعيشها حنا بعالمنا بشكل عام. حنا كثير ما نسمع ان فلان وفلان وحنا ما شفنا وما ندري هو الكلام اللي يقولون فيه هو صدق كلام ولا كذب. لذلك اسمع من قصة اليابس ولدا. في مثل يتداول عندنا يا العرب او امثال، منها اللي يقول اسمع مني لا تسمع عني، وفي مثل ثاني يقول رجال مخابر ما هي مناظر. قصتنا اليوم هي قصة ابو يابس وابن عمه. شنو قصة اليابس؟ وشون تكلموا عن الناس؟ وليش راح نتداول قصته؟ اليابس كان عنده ابن عم، واليابس الله معطيه خير ومعطيه مال ومعطيه حلال ومعطيه شان خاص فيه من كثرة المال اللي عنده، عكس ابن عمه. فدارت احوال ابن عمه اليابس وكثرت عليه الديانة والناس اللي تطلبه. فاليوم دور يلقى من ربعه ما لقاه او ما عنده الا ابن عمه اليابس، والناس نادوه اليابس يقولون انه كان بخيل جدا وكان ما يطلع الفلس الواحد. فيوم شدت عليه وما لقى الا ابن عمه، راح لليابس ووصل عنده وهاجي قال يمكن يشفع لي اني ولد عمه وما له الا انا وما لي الا. فيوم وصل عند اليابس لقى اليابس ماسك خروف وقاعد يجبس رجله، واطيه على الخروف ناقه كاسر رجله وقاعد يجبس. فقال بدال ما يذبح الخروف وياكله هو وبناته ومرته راح قام يجبس رجله. فلما وصل عنده وشاف الرجال قاعد يجبس رجل الخروف فقال يا ما راح افتح له الموضوع، هذا الرجال لو اقول له بفلوس يمكن يكسر رجلي بالخروف. فشاهد الموضوع الحدث انه قاعد يوم قاعد وياه قال مالي فاتح الموضوع ولا لي قايل شنو الموضوع وليش جاي. فخلاص قعد وياه يوم يومين توكل على الله. وبعد مرور شهرين زاد حال ابن عم اليابس وتضايق عليه وشدت عليه والديانه قاموا يجونه ويطالبونه. فقال بروح عند ابن عمي اليابس ولد عمي بيشوف الموضوع وباذن الله انه يبيحلنا ان شاء الله. يوم وصل عند اليابس قاعد عنده سلم، يوم قاعد الا بنته كاب الغنم وجايه، لقى بنته جايه وزعلان ومتضايقه وخايفه من ابوه. فاستغرب قالت جابت من الغنم انت كنت تستحين بالغنم شو اللي جايك؟ قالت يبا انا نسيت او ضيعت الابره، وين حطيتها؟ وضاعت مني الابره. فقام الابو وزعلان اليابس هذا معصب وصارخ على البنت وانتي وشو سو. قال خروف اوكي مشينا سالفه خروف جعص، بس سالفه انه يصارخ ويعصب عشان ضيعت ابره اجل الله مو معطيني فلوس واحد يقول الابره هذه. فقال خلاص انا كنسل مالي بجايه خلاص. فيمشي الرجال ويرد لديرته، واليابس قام يخانق بنته وليش ضيعت الابره. فرد الرجال. وبعد مرور شهرين ثانيه ولد عم اليابس ضايق حيل قال انا رايح له مين فارقه معه طردني ولا ما طرد. فاول ما وصل عند اليابس لقى مقعد بناته قاعد يوزع ابره عليه. فيوم شفت المنظر انه مقعدهم ويقول اللي يضيع الابره فيها وراح اذبحهم، يقول انا رجال وخفت، هو ولد عمي واعطاني ابره وانا خفت، فمبارك بالبنات اللي قاعد يشوفون المنظر هذا. فقعد عنده اليوم ثاني يوم على الغداء الا بن اليابس هذا بن عمه ذبح له ذبيحه كرامه. تقدم واستغرب بالكرامه شلون اليابس البخيل يسوون ذبح لي خروف. فقاعد اليابس يسولف ويا بن عم قال يا ولد انا احس ان في كلام خاطئ تبي تقوله بس ماسك نفسك ليش؟ وشنو الكلام اللي بقلبك تقوله؟ قال لي والله كان بقلبي كلام ودي اقوله لك بس بنفس الوقت انت رد. قال شنو الكلام اللي تبي تقوله وخايف منك تقوله لي وانا ابن عمك واقرب مالك؟ قال شنو اللي شفته تقول الكلام اللي بخاطرك؟ شنو اللي شفته مني؟ فقال قول لي الكلام اللي بخاطرك تقوله. قالوا شفت مني ابن عمي اشوفك متضايق وحتى الكلام ما تقدر تقوله. قال اقول. قال اول شيء اول مره يوم اني بجيك وبكلمك بالموضوع اشوفك قاعد تجبس رجل خروف. فضحك اليابس قال ارد عليك ولا تكمل؟ قال رد يعني شيء. قال الخروف اللي قبل 4 شهور اول مره تجيني هذه كرامتك اللي قاعد تاكل. فانصدم ابن عمه شوي. قالوا الثانيه شنو عطني؟ قال يا بس الثانيه شفتك زعلت بنتك وشوفك تصارخ عليها وجايتك خايفه لانك ضيعت ابر. انا فهد اضيع سيارات انسى سيارتي مكان. رد عليه وهو يضحك قال هذه التربيه من ضيع صغير يبغى ضيع كبير. قال خلصنا من الثاني عطني الثالثه شنو؟ قال الثالثه يوم اجيك وشوفكم صفط بناتك عندك ما شاء الله كل واحده معطيها ابره اللي ضيعها الابره فيها واقسم بالله. فشفت المنظر عشان ابره تحلف قلت اكيد انه لو اطلبه بشيء ما راح ينفذ. فقال اما الثالثه مثل ما قلت لك بالاولى اللي بيضيع صغيره يضيع الكبير وانا بعطيهم درس. اما الحين قول لي يا ابن عمي يوم انك جيت يا ولد عمي ايش تبي؟ شنو اللي ناقصك؟ علمني شنو اللي تبيه بس. قال والله اني جيتك من اهل والناس اللي طلبت ومحتاج والى اخره من هالكلام. فقال بس هذا اللي تبيه مني اليابس؟ قال لي والله ابيه يا ولد عمي. قلت هو قاعد يتغدون طبعا بيت شعر سالفه قديمه
البل جايه من بعيد، فقال شوف اول ناقتين هناك، قال لي، قلت تراهم لك. فاليابس عنده امه ما لي داعي عليها، بس عند امه. قالت لا واحده تكفي. فقاعد ابن عمه مستغرب من امه شلون، فقال اللي وراه الحين 4، اللي وراهم لك. قال اللي وراه 6، واللي وراه. كل ما تكلمت العجوز يقول اللي وراه، لين ما فهمت العجوز ما قدرت تتكلم. واليابس قاسم نص معطيها ابن عمه. فانصدم ابن عمه من اليابس، وشون العالم قاعد يقولون هذا اليابس وانه بخيل وانه ما يعطي، وسموه باليابس انه يابس وحريص جدا. ففرح ولد عمه اليابس واستانس ورد والبل معه. يوم وصل لديرته والعالم تسأله من وين اليابس، رد عليهم بيت واحد، قال سموك باليابس وهم ما يعرفوا، اليابس اللي ما يعرف المواجد. فأنت لما تسمع واحد يقول فلان بخيل وما في خير وفلان مقصر على هلا، والله جد يعني ما قعدت وياه ولا شفته ولا سولفت وياه، فتاخذ فكرة من الناس وانت ما جربته. مثل ما قلت الرجيل مخابر ما هي منابر. والسلام عليكم.